طبعا نحن نعيش في زمن الالتهاب، وكل الأمراض اللي عندنا المنتشرة جدا سببها زيادة الالتهاب. عشان كده أيا كان الحاجة اللي انت جاي لي بيها العيادة، لازم هتلاقي مرتين لثلاثة في الأسبوع سمك. كتير ناس بتقولي مش بحب السمك، الحقيقة مش بعرف أبرطم معاهم كتير لأني أنا كمان ما بحبش السمك، ما عدا إنسان واحد ببرطم وبرطم وبرطم. من هو هذا الإنسان؟ السيدة الحامل في الثلاث شهور الأخيرة. ليه؟ لأن هي محتاجة أوميجا 3 كتير جدا، لأنه نمو طفلها مخه 70% منه بيتكون في الوقت ده، وصعب جدا توفي احتياجاتها من الأكل. فلو هي مش بتاكل سمك حلو قوي، سردين وماكريل وسالمون، وده صعب جدا، بحتاج إن أنا أحط لها أوميجا 3. دلوقتي أصبح الجمعيات العلمية بتقول إن هو روتين في الثلاث شهور الأخيرة. لو ست عندها كفايتها 200 مللي جرام دي اتش اي هيكونوا كفايه، لكن الجمعيات دلوقتي بتقول 600 ل 1000، وعشان كده لازم يدوا سبلمنت على الاقل 500 مللي جرام. هتعمل ايه بقى الاوميجا 3 كسبلمنت في الثلاث شهور الاخيره؟ بتقي من الولاده المبكره والوزن الضعيف للبيبي. طبعا نمو الطفل في ذكائه ومعرفته بعد الولاده بنبان بقى اثر السمك اللي الست الوالده كلته، وكمان بيقلل من الحساسيات، الاكزيما والأزمة الربو. طبعا نحن نعيش كمان جنب الالتهاب في زمن الحساسيات. الحساسيات مرعبة، وبالذات في الأطفال، شيء غريب جدا بيحصل بعد كوفيد. فكلنا ناكل سمك على الأقل مرتين لثلاثة في الأسبوع، اللي مش عارف ياخد كده لازم ياخد أوميجا 3. ولكن كلنا في كوم، وانت أيتها الست الحامل يا ست الماما اللي هتجيب لنا بيبي إن شاء الله إن شاء الله مخه نور، لازم تاخدي سمك كتير جدا وتكملي ب 500 مللي جرام تقريبا دي اتش اي في الثلاث شهور الأخيرة، السابع والثامن والتاسع. ما فيهمش هزار، لأن ده مخ ابنك اللي انت بتبنيه دلوقتي. ويعطيكم العافية.